ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن سبحان الله سبحان القرآن والقرآن أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله والقرآن أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله سبحان الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا سبحان الله واقع شباب क्या बात है क्या बात سبحان الله क्या يا واقع شباب عمر دراز سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله क्या बात बढ़िया बढ़िया رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان.
تمام. هديه. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. سبحان الله سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله سبحان الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. واكبر. هديه. واكبر. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق